الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا وأرشدنا إلى اتباعه في كل أمر، والصلاة والسلام على رسوله محمد الهادي إلى سبيل ربنا بالحكمة والموعظة الحسنة، وعلى آله وصحبه الذين اتبعوه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال تعالى في موضع آخر: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وقال تعالى في موضع آخر: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوني ما تركتم إنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. متفق عليه. وقال عليه الصلاة والسلام: كل أمة يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: من يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني فقد دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. رواه البخاري. فيا أيها الإخوان الكرام، لقد تلوت عليكم آيات تحرصنا على إطاعة الرسول صلى الله عليه وسلم، وألقيت عليكم أحاديث تحثنا على اتباع السنة. واعلموا يا أحبائي أن طريق السنة لهي طريق العزة والراحة والجنة.
فتعالوا أن نطيع الرسول صلى الله عليه وسلم في جميع الأمور من العقائد والعبادات والمعاملات والمعاشرة والأخلاق، ونقطع البدعات والرسوم القبيحة وندمرها بكل ما نستطيع. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وأتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل صلوات بعدد معلومات وبارك وسلم عليه. وقال الله تعالى في القرآن المجيد. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل صلوات بعدد معلومات وبارك وسلم عليه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي ومن